طريقة عمل شتني سريعة بكل بساطة. شوية كزبرة، شوية بندورة، بصل يابس، شوية توم، وكمان في معانا زنجبيل، وأنا حطيت فلفل حر. فهاي هي المكونات مبينة وواضحة. كل ما هنالك بنحط كمان حامض، كل ما هنالك انه بنخفقها وبس. وهيك بتكون جهزت، بتزبطي ملحها، والف هنا وشفا. ما بدها شي، ببساطة. ولو عندك باقي سلطة خضراء اخفقيها واعمليها شتني، بيطلع بتجنن. اهم شي تزبطي الملح تبعها. وبالهنا والشفا. يسعد صباحكم ويسعد مساكم ويسعد كل اوقاتكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.